اميمه شتك كتجمع الحوايج ديالك، ياك لاباس؟ فين عواله وفين مشه وفين رحاله؟ الله قولوا مبروك اميمه غتخرج من مغوغه. المهم كيما كتشوفوا معايا كنجمع الحويجات ان شاء الله يا ربي غنسافروا للبلاد، يعني البلاد فين تزادت اميمه، الجبال وهذه. المهم نتوما عارفين شنو كاين وعلاش، شنو هو السبب. قولوا مبروك. واحد خاي ان شاء الله يا ربي الله يكمل عليه غيتزوج، والعقبه لكل واحد الله يسهل على كل شيء، اللي بغى يتزوج الله يسهل عليه. ومهم كما كتشوفوا معايا كنجمع الدنيا. اميمه شنو ما تشاركشي معاهم شنو عملتي قبل الكواليس؟ يلا اييه. المهم كما كتشوفوا معايا هنايا عجنت ضروري، نتوما عارفين شنو كاين. اميمه عاد خويت الدار وغير انا وسندس، يعني عبد الحليم نتوما عارفين شنو كاين. الخدمة الله يعاونو يا ربي ويعاون الجميع يا ربي الله يسهل لكم. هنايا جبت شوية د القطنيات، المهم نتوما عارفين طيب هيدا ونعملو في فريغو باش يجيو ساهلين. عجنت شوية د الرغيفات، طبعا ماشي هذاك الشيء كاين اخرين. هنايا كنت صبنت المهم غدا ديالو زعما جبت ديك الحوايج طويتهم وسكسفت عليهم، كل حاجة رجعتها في بلاصتها. هنايا النبيره رجعتها كتشعل يا اختي بالشعيل، زعما لربما ملي نرجع الجبره باقا هيداك. ايوا هنا ضربتها بواحد السياقه واعرة، وهنايا هزيت سندس ديالي ومشيت دوشت لها مسكينه. ايوا صافي. وهنايا الصباح اللي غنسافر فيه. المهم هنايا صافي الصباح الاخراني مع عبد الحليم. المهم زعما نتوما عارفين شنو كاين، المهاوده والضحك والنشاط، وكنبغي زعما نسافروا وانا هو راضي عليا وانا راضية عليه. ومهم زعما ديك التسافيره مزيانه باش كنمشي انا مرتاحة وهو مرتاح، ماشي ديك التسافيره. المهم نتوما عارفين كاين بزاف الناس كيدابزوا على السفر، واحد يقول لك ما تسافرش، لا ما عطيكش فلوس، لا هادي لا هادي. المهم كل واحد والظروف ديالو، ولكن زعما الانسان لا تفاهم ويكون ديك السفر زعما مرتاح من الطرفين، يعني غيكون مزيان والله العظيم. ايوا وصافي. هنايا كنشكر بزاف الناس اللي كيتواصلوا معايا كيقولوا لي اميمه بسبابك تغيرت حياتنا، زعما تبدلنا الايجابيات. والله البنات راه كنفرح بزاف، كنتمنى بعدا نكون كنأثر عليكم بالايجابي، اما السلبي ما عندنا ما نديرو به، شي حاجة سلبية نحيدوها علينا. والله فخر ليلي وبزاف ما عرفتش شنو غنقول لكم، وبزاف د ال comment، يعني بزاف د الرسائل ما نقدرش نقوز كلشي حيت الرسائل كيتلفوا لي وبزاف. المهم نتوما عارفين شنو كاين، يعني الا بقيت كنفتش بزاف غنضيع الوقت وصافي غنبقى نفتش. ايوا صافي. هنايا اميمه دابا من بعد ملي قامت بهادشي كامل رجعت كطوي الحويجات ديالها. ايوا هنايا وصلت هنايا جينا جهة د ال rond-point جهة poste كنستناو ال car. ايوا هنايا سندوس فرحانة مع جدو كتلعب وتجري ويصورها. ايوا نتوما كتشوفوا كيفاش كعامله الاجواء. المهم حبابي الناس اللي ما كيعرفوش يعملوا متابعه، انا غنقول لكم المهم ساعة نصوركم فيديو كنظن حسن. ملي عجبكم كتفرجوا في الفيديو غتجبروا حدا اميمه وعبد الحليم حدا ال profil غتجبروا متابعه بالزرق، كليكيو عليها وغيكونوا تابعتونا ان شاء الله يا ربي والله يسهل لكم. وما تنساونيش من الدعم ديالكم. كما كتشوفوا معنا سندس اللولي، سندس اللولي المهم كانت دوخات وما عجبهاش الحال، ما كانش خصها نصورها. هنا وصلنا لعين الحسن. ايوا صافي قادمين لتطوان. ايوا هنا سندس جاها النعاس عيات. المهم نتوما عارفين شنو كاين، العوال كيعجبهم ينعسوا، حتى الراحة د الام ملي كيكونوا العوال ناعسين كيكونوا افضل، حيتاش المهم نتوما عارفين شنو كاين. ايوا صراحة شو هنا ما كنسالكمش الخضوره والمعيزات والبقيرات والدعوة الناضيه باذن الله. هي اختكم ما كنسالكمش هادشي، غا نتوما ما تنساوهاش من الدعم ديالكم التشجيعات ديالكم باش هكذا نقدر نزيد للقدام، نقدر نحاول نعمل لكم فيديوهات واعرين احسن من هادو ان شاء الله يا ربي. كيما كتشوفوا معايا هنا وصلت لمحطه تطوان. ايه قولوا لي مرحبا الناس تطوان، كاين شي يلا اي تطوانيه هنا كتبعني ضروري تبان في commentaire، ضروري يا اختي، واخا تكون عمرك ما كومونطيت وكومونطي لاختك قول لها مرحبا الله يا ودي. المهم صراحة من بعد ما عملت story بانني غنجي لتطوان، المهم زعما شكرا بزاف البنات اللي تواصلوا معايا، مرحبا مرحبا اختي الله يخطيكم، يكفي انكم كتقولوا كلمة الخير، يعني راه هذا بالنسبة لي المهم شيء عظيم. ايوا صافي المهم الله يكثر من مثالكم وصافي الله يخليكم ليلي. ايوا صافي هنا وصلنا للمحطه كما كتشوفوا، الصراحة وصلنا بمشقة الانفس. عرفتي يا البنات حق ما عمري في حياتي ما تدوخت من طنجه لتطوان، هاد المرة ما عرفتش علاش، ما عرفتش حيتاش ما كنتش مغديه الصراحة. المهم نتوما عارفين شنو كاين، ما نقدرش نتغدى انا الشتوى سبحان الله كنمشي لي الشاي ما كنقدرش ناكل. ايوا صافي شوفوا كيفاش وصلت صفرة حالتي. ايوا صافي هنايا عاد كلينا، عاد دخلنا لواحد المطعم المهم على جهة الشمال، يعني من كنكونوا طالعين للمحطه جهة الشمال. ناس سندس العمر ديالها يا البنات في فريت والمايونيز. كنحماق على المايونيز، حق الله بحالي سبحان الله، ما عرفتش علاش. بزاف د الحوايج كنلاحظهم، واخا كنحاول نتجنب ديك ما نقولكمش سندس بحالي سندس بحالي، ولكن هادشي اللي عطا الله. المهم كما كتشوفوا سندس هنا توسخت، حاشاكم بعدا عزكم الله، سندس عرفتي دوخت، يعني كملوا براسكم. ايوا وصافي حالتها رجعات. المهم حتى جيت لتطوان هنايا عاد صبنت الحويجات، وطبعا جا معايا بالاحتياط بزاف. ايوا هنايا طالعين وصلنا لمحنش، طلعنا بلاتي علينا الصراحة، مع جينا بكري شوية طلعنا بلاتي على رجلانا، يعني ما جبرناش التاكسي، بشوية علينا. وكيعجبني صراحة نمشي بشوية والخلفه مزيانه، هادشي اللي كاين هنا. ايوا هنا وصلنا لرياض العشاق. المهم احسن حاجة الصراحة كتعجبني هنا في هاد البلايص هي stop، يعني الصراحة stop فين ما مشيت يعني كتقطع بامان والله. تحية للناس تطوان بعدا، ما قدمت لكمش التحية، سمحوا لي الناس تطوان وحتى كاسياخو والكل شيء. المهم تحية للناس كاسياخو بعدا، لواحد السيدة مالك ستيتو هاد العائلة، وحتى سكينة، وكنقول لك الله يشافيك اختي سكينة يا ربي. وهنايا وصلنا للرياض العشاق، طالعين الوالدة كتقول لي يا بنتي واش هنا دابا هذا هو الرياض العشاق؟ كنقول لها وايه الوالد ما عقلتش عليه، حيت الوالدة ملي كنزل من الكار كنزل مدوخه. المهم طالعين بشوية باش المهم نتوما عارفين شنو كاين. وهنا كنوري لكم واحد التصويره عندي الذكريات اختي، هاد التصويره شو اميمة هنايا قبل ما تزوج. المهم ديك العام كنت مخطوبه ديك الساعة. ايوا وصافي هادشي اللي كاين. المهم حبابي ما تنساونيش من الدعم ديالكم، ما تنساونيش من الدعم ديالكم. يلا قلعوا في نظركم في عيكونوا ساكنين هاد العائلة اللي ماشيين لعندهم، يلا قلعوا قلعوا فيها يكونوا في نظركم. ايوا المهم خليكم حتى تكتشفوا. هنا سندس صراحة طلع على الدم، عيانه ورجعت صفرة وخصها عيد تجلس، خصها المهم بزاف د الحوايج، هادشي اللي كاين. المهم طلعنا من هناك، طلعنا من رياض العشاق، دورنا على يدنا اليمين باب الرموز. اييه يعني باب الرموز راه صافي عرفتونا فين ساكنة، يعني فين ساكنة عمتي، او صافي ساكنة في الملاح. يلاه انا بلا ما نوصلوا الفيديو راني خففت عليكم. المهم هنا وصلنا ديك اتجاه الخياطين تاعيت. ايوا صافي هنا تقريبا وصلنا للدار. ايوا هنا عبد الحليم صون عليا كيف وصلت للدار، صون عليا كيطمئن وهادي. وهنا زعما كنخبع زعما شني مسميه، المهم شوية الخصوصيات يا اختي. ايوا هنا وصلت عند العائلة كلها. ايوا دابا هنا وصلت عند العائلة وكيضحكوا عليا كيقولوا لي زعما كيفاش كنعلق انا على الفيديوهات، كيفاش كنقول انا هضره محجوبة، كنقول انا زيت سندس ومشيت وهنايا وقع التصوير ديالنا. ايوا هنايا هذه شكاره طحين كمالت، هاجي 100 درهم، هاجي 100 درهم، هاجي 100 درهم. انا ماشي غنوريكم واحد شنو النهار فيها الماكلة فيها الدجاج. شو دابا واش انا كنقول هايدي؟ يلاه خليو لي في ال commentaire. المهم مساتي عرفتي يا اختي ضحكوا عليا هاد العشية، جمعوا بيا اختي والله الا جوزوا بيا العشية. واحد الموضوع عمري ما عرفتو، شي كيقولوا المدرسة هاد القنبوري، كيقولوا القنبوريه، وما عرفت اخوتي شكون هي. وانا مشيت هنايا شوف تقول الحبايب انا ماشية ما عندهاش شنو ديك الموضوع فين بابا كيبيع شنو باباش كيبيع الحوايج حمد تشوف. ايوا انا جيت هذا الوالد، ايوا الوالد كيف دينا مزيان بخير، كنفتش هذا عندها شنو.